بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله ومن والاه، أما بعد. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية نحن في ديوان هذا الرجل النائب السابق سالم النملان، الذي هو الآن في السجن مع كوكبة من أبناء الشعب الكويتي الذين نفتخر بهم جميعا ونعتز بهم، ونقول لأهلهم إذا كان هناك فضل سيكتبه التاريخ في رحيل مجلس القبيضة ورحيل ناصر محمد، سيكتب هذا الفضل بعد الله سبحانه وتعالى للشعب الكويتي، ولكن التاريخ سيدون هذه الأسماء التي كان لها الفضل بعد الله سبحانه وتعالى في خلاص الشعب الكويتي من مجلس القبيضة ومن حكومة ناصر محمد. احنا اليوم لازم نؤكد على بعض الحقائق. البعض يحاول أن يصور أن هذه قضية جنائية، وهذه كما هو معلوم لدى الجميع هي قضية سياسية في المقام الأول. فهذه الكوكبة لم تسرق، وهذه الكوكبة من خيرة أبناء الكويت، وهذه الكوكبة لم تخرب في البلد، وهذه الكوكبة ليسوا بمجرمين. لذلك نحن متضامنون معهم إلى أبعد حد، وستستمر هذه الوقفات، ولن نكل ولن نمل حتى يخرج أبناؤنا من السجن. أنا ماني قانوني، ولكن اطلعت على الحكم وقرأت الحكم كحالي من الآخرين، وقرأت بعض الطعون المقدمة ضد حكم الاستئناف، وعندي تساؤلات أتمنى أن هذه التساؤلات تأخذ بها محكمة التمييز. أول تساؤل، إحنا لما نتكلم عن حكم الاستئناف هو في نفس الحكم ذكرت الهيئة القضائية أن إذ أصبنا فلنا أجران وإن أخطأنا فلنا أجر واحد. يعني هم حتى في الحكم حطوا احتمالية أن يكون هناك خطأ، وهذه طبيعة الأحكام في الدرجات الثلاث. يعني الحكم القاسي في الاستئناف كان قبل حكم براءة، فهذه طبيعة درجات التقاضي. لذلك لما ننتقد هذه الأحكام لربما يأتي حكم التمييز وينسف حكم الاستئناف. وأنا أتمنى أن النقاط التالية يعني أن تأخذ بعين الاعتبار في محكمة التمييز. أول أمر، في أقوال فهد شرطي، فهد عسكري في الحرس الوطني، فهد بدر العازمي، وكيل ضابط ناصر العتيبي، وعسكري كذلك مبارك الهاجري. أقوال هؤلاء الثلاثة قالوا إن الرفاعي رئيس الحرس المجلس طلب منا بشكل مباشر فتح البوابة، لذلك ينتفي قصد الاقتحام كما جاء في الحكم. في أقوال حرس المجلس قاعد يقولون إن رئيس الحرس طلب منا فتح الباب، فهذه التهمة تسقط على جميع الشباب. في أقوال كذلك محمود الدوسري، الفريق محمود الدوسري ذكر في أقواله إن أنا طلبت من النواب محمد المطيري والآخرين أن يساعدون، يعني وزارة الداخلية طلبت من النواب أن يساعدونهم في الدخول المجلس وإخراج الشباب. الأمر الآخر، أحد إخواننا المحكومين في دخول المجلس وهو الدكتور مشاري فلاح المطيري، موجود في الحكم في صفحة 126 أنه تطابق صورة المتهم اللي هو مشاري فلاح المطيري مع الصورة المعروضة في القرص المدمج. وأنا أقسم بالله العظيم أن الصورة المعروضة ليست صورة مشاري فلاح، أقسم بالله العظيم.
وأتمنى أن محكمة التمييز تأخذ هذه النقاط بعين الاعتبار. محكمة الاستئناف جاء في طيات الحكم في نسبها الحكم الدرجة الأولى اللي هو حكم البراءة. قالت إن المحكمة اللي هي محكمة الدرجة الأولى لم تكن خالية الذهن. أنا بقرأ عبارات هذا الكلام المحكمة الاستئناف على محكمة الدرجة الأولى، لم تكن خالية الذهن. أنا بس بقرأ عبارات طراها خالية الذهن. قاعد يقولون في الحكم الاستئناف إن هذه الدعوة أمام الدائرة والدوائر التي سبقتها قرابة السنوات الأربع لم يكن تقاعسا منها عن نظر هذه القضية والفصل فيها، وإنما كان لسبب لا دخل لإرادتها فيه، وهو الاستغلال السيء من قبل بعض المتهمين ودفاعهم لنصوص قانونية. فالدفاع يستغل النصوص الخاصة برد القضاء أسوة بما كان، وما يستشعر أن المحكمة في سبيلها إلى الفصل في الدعوة بادر فورا بردها. وذكر هنا في نفس الحكم والمحكمة، يعني قاعد يقول في قصور قانوني، والمحكمة إزاء تلك الممارسات تدق ناقوس الخطر وتهمس في إذن المشرع وتقول له آن الأوان لإعادة النظر في إجراءات التقاضي. تذكرون في حكم القبيضة ايش قالوا؟ قالوا لقصور قانوني. هني في حكم الاستئناف قاعد يلفت نظر المشرع أن هناك في قصور قانوني وفي تحايل. الأمر الآخر من القواعد الأساسية التي أوجبها القانون حسب ما نصت عليه المادة 120 من قانون الإجراءات والمحاكمات الجزائية أن تكون الاستعانة بالمحامي إلزامية لكل متهم. وحنا نعرف أن المحكمة في جلسة 19 حجزت الدعوة للحكم التي حضرها الطاعن بلا مدافع عنه. فشلون يطلع حكم في مادة واضحة أن لازم يكون هناك من يدافع عنه؟ هذه الأمور أنا ودي وأتمنى أن محكمة التمييز تنتبه لهذه الأمور. وعبارة لم تكن خالية الذهن، يعني هذه المواد واضحة للشعب الكويتي. الآن احنا نتكلم عن حل، يعني الناس دائما يقول احنا نسمع كلام وكلام، نبي الحل. الحل عن طريقين لا ثالث لهما. الحل الأول عن طريق محكمة التمييز، وكلنا ثقة إن شاء الله في كفاءة المحامين الذين يتولون هذه القضية، وكلنا ثقة كذلك بإذن الله من موقف إخواننا المحكومين الآن القابعين في السجن من موقفهم القانوني، وواثقين بإذن الله أن محكمة التمييز راح تنتصر لهم. هذا المسلك الأول اللي الشباب المحامين جزاهم الله خير ماشيين بهذا الطريق، وبإذن الله إن شاء الله نستبشر خير في حكم التمييز القادم. المسلك الآخر هو العفو. وأنا لما أتكلم عن العفو يعني شدني تصريح حق مرزوق الغانم. مرزوق صرح قال العفو يطلب ولا يفرض. أنا بوجه سؤال المرزوق، أي عفو تتكلم عنه؟ تتكلم عن العفو العام أو عن العفو الخاص؟ وقبل لا أفند فيها أقول للمرزوق لا تدلس على الناس، لا تخلط بين مصطلحين، مصطلح العفو كما هو متعارف عليه بين الناس أن فلان أخطأ على فلان وبالتالي يجب أن يذهب ويتأسف منه حتى يتم العفو. لا تخلط، نحن نتكلم عن مصطلح قانوني نص عليه الدستور وفق المادة 75. فلا تدلس وتحاول أن تغير على الناس أن العفو يطلب. لا، احنا نتكلم عن العفو المنصوص عليه في المادة 75
بشقيها العفو الخاص والعفو العام. كلا العفوين منصوص عليهم في المادة 75. أما لما تقول العفو يطلب ولا يفرض، فأنت تتكلم عن أي عفو. إذا قصدك العفو الخاص فأنت لست متحدث باسم صاحب السمو، ولا يجوز لك الحديث. هذا الأمر مختص به صاحب السمو، وهناك الديوان الأميري وهو من يتحدث عن هذا الأمر. أما إذا قصدك العفو العام فكذلك أنت ما أنت مسؤول عنه. هذا وفق المادة 75 مسؤول عنه مجلس الأمة من خلال نواب ال50. ولا يجوز أن تتحدث باسم مجلس الأمة يا مرزوق. أما إذا أنت تقصد أن يطلب منك، لأن هذه الثلاث معاني، أنت قلت العفو يطلب ولا يفرض، قلت لك العفو الخاص ما لك شغل فيه، مو أنت اللي تتكلم. العفو العام المناط بمجلس الأمة مو فيك. لكن إذا قصدك عنك أنت، فمنو أنت عشان نطلب منك عفو؟ منو أنت؟ يعني بكل أسف بدال ما تتصدى يا مرزوق، بكل أسف بكل ألم يخبرني أحد الشباب الآن، عيالنا 32 واحد بالسجن الآن، وقلوب أهاليهم وقلوب الشعب الكويتي يعتصر ألما، وأنتم جابر مبارك حاضرين تدريب منتخب الكويت. عيب. عيال الكويت اللي بالسجن كلكم، وأنت قناعتك الداخلية وقناعة جميع النواب إن هؤلاء اللي في السجن الكوكب الخير من أبناء الكويت، ما هذا مكانهم. فيما يخص العفو العام، هذا الموضوع يجب أن يتبناه أخواننا أعضاء مجلس الأمة. نعم اجتهدتوا في دور الانعقاد الماضي، لكن ما كان في مساجين. الآن كذلك اجتهدتم ودعيتم إلى جلسة ولم تحضرها الحكومة، ولن نخوض في هذا الموضوع. احنا عيال اليوم. الآن على كل نائب، وأنا كنت أتمنى يعني لو بحسب النواب المتواجدين معانا الآن شيء محزن الحضور، لكن الآن أتمنى أن تبدأ الآن هناك تصريحات النواب، ويعرف الشعب الكويتي من هو الذي سيوافق على قانون العفو العام إذا كنتم جادين. أما غير ذلك جهودكم مشكورة في قضية حضوركم الوقفات، في قضية زيارتكم للمساجين، هذه جهود تشكرون عليها، لكن الدور الحقيقي لكم أن تعلنون الآن عن تقديم قانون العفو العام بصفة مستعجلة. غير هذا الكلام أعتقد أن لن يغفر لكم الشعب الكويتي، لن يغفر لكم الشعب الكويتي. ختاما، شنو القادم؟ يعني الآن يتساءل معظم الشباب ومعظم أهالي المحكومين في قضية دخول المجلس، دعيتونا اليوم الوقفة، الأسبوع الماضي الوقفة، وبعدين بنحضر الوقفة الجاية واللي بعدها، شنو المطلوب منا؟ شنو نقدر نسوي؟ أنا أقول اليوم الدور الحقيقي يقع على عاتق التيارات السياسية وجميع القوى السياسية. يجب أن نقعد اليوم الكل ولا نتنصل من مسؤولياتنا الوطنية. لازم نقعد مع بعض ونحط خارطة طريق لإخراج أبنائنا المسجونين. يجب أن تتضافر الجهود. اليوم لن يرحم التاريخ كل التيارات السياسية. احنا اليوم نزعل ومتضايقين من ضيقة عيالنا اللي بالسجن، من ضيقة أهلهم. هل يعقل سالم النملان وجمعان الحربش ومشاري والنومس والفضالة والرماح وكل الشباب الموجودين، هل يعقل هؤلاء موجودين بالسجن؟ هذا الأمر مؤلم يا أخوان. يجب أن يكون هناك تحرك حقيقي. وأنا أقول في الختام، يعني الآن محكمة التمييز أمامها طلب، نتمنى أن توافق على إخلاء سبيله لسبب. نفترض الآن أن بعد الجلسات محكمة التمييز حكمت محكمة التمييز
بالبراءة أو بوقف تنفيذ الحكم، من يعوض الشباب عن الأيام اللي قضوها بالسجن؟ من يعوض الشباب اللي فصلوا من عملهم بسبب انقطاع عن العمل؟ لذلك أنا أختم في دعوتي الصادقة لجميع التيارات السياسية أن نقعد وما نكتفي بهالندوات هذه الوقفات التضامنية مستمرة، لكن أتمنى أن تجلس جميع التيارات والقوى السياسية على طاولة واحدة ونضع خارطة طريق حتى يخرجون أبنائنا مرفوعين الرأس اللي كلنا والله نفتخر فيهم وكلنا نعتز فيهم. أنا سألت ولد سالم النملان فهد، قلت له شنو شعورك وابوك يوم الخميس الماضي كنا في المحكمة، جابوا سالم من السجن ليحاكم في قضية إعادة الخطاب، فكان سالم بالقفص وكان منظر بالنسبة لي مؤلم جدا. ما هذا مكان سالم مكانه فوق الراس يا اخوانا. فسألت فهد ولد سالم النملان، قلت له المنظر هذا شنو يعني لك يا فهد؟ فقال أنا مفتخر، أبوي مسجون عشان أهل الكويت، أبوي مسجون عشان قاعد يحارب الفساد. أنا أقول الفهد سالم وأقول لكل ذوي المعتقلين أقسم بالله إن في قلوبنا قصة وإننا الحرامية في السجن، الحرامية برا السجن، لكن عيالكم وأبنائكم كلهم مثال فخر عندنا والتاريخ الكويتي راح يوصفهم. شكرا. شكرا للدكتور خالد شخير على كلمته. الآن كلمة طلال نملان العازمي أخ المعتقل سالم نملان العازمي، فليتفضل.